اكو عم بس بالجنسية، عمك اخو ابوك، تعارك لا يجيك، تفرح لا يجيك، تحزن لا يجيك، تتمرض لا يجيك، بس بوقت النفاهة. واذا اجى يمكن يسوي له هيك، يمكن يجي يشمت بيك ويروح. بس العم الزين لا والله تاج على راسي، وان شاء الله عندنا عمام زينة ترسل حلق. فهذا اكو ولد عايش بنص عمامه، الله شاهد هاي القصة واقعية ما اجيب من قلبي. هذا الزلمة يدري بيها، هذا الساعدي يدري بيها، وبعض الشباب يدرون بيها. هذا الزلمة صديق عايش بنص عمامه. احنا عندنا عادل ما عنده ابو يتيم، واللي ما عنده اخوه شغلته تعبانة، هذا يتيم رسمي. بس الهدوء اريد منكم وانا خادم دقيقتين ثلاثة بس. ها شباب سمعوني؟ فهذا ياخذ طريقه ويجي بطريقة، ولد مرتب مثلكم. اجت ساعة الشيطان تحاكى ويا ولد، اراد يدفعها شلون ما كان، ما اندفعت وياه، صار اللي صار، تعارك وياه ولدت الزلم، والوليه تاخذ. هو شلون هاي البيوت الله يعمرهن ان شاء الله، هو بنص عمامه، والعركه هنا صارت عمامه وولد عمه يتفرجون عليه، قسما بالله يبيعون عليه، ولد عمه يبيعون عليه، هو بواحد بس هو اخوه الزلمة. المهم حجي فزعوا وياه ولد ربعه. خلصت العركه دق الباب على امه، قال لها ما بليلة ظلمه اشيل، ما اقعد بعد، انا ظلت تفور. رجعت للبيت خابرت على ولد شاعر موسى عمارة الله يباوه من اهالي الدريميه، قلت له هيك موقف صار اريدك تكتب لي ورده نزله، انا نزلته قبل فترة بس اريد اذكره هنا. فلسان حاله من دق الباب وطلعت امه ايش قالها؟ يما ليش ما جبتي لاخو يسند قفاي؟ وليش ربيتيني كون لوحدي؟ يما هسه لو عندي اخو ويهد وراي كان ما طقاني ذاك ابن الرد والعند اخواني يهابونه. يما من هدوا علي حيل استراح، مكتف بنصهم واحس بروح اسير، الطقه ظلت تعتن من كل مكان، يما وانا لوحدي جاشرد اصير، ومناوب صار الطق فوقي. يما طقت شلون هسه تروح هيج، مال ابن عم ابن عم ابن عم يعتني ويفزع لي، حشمت امي اعلى عمي. بعالي الصوت وقالها عذريني اروح انا ابتله وابنك عايل قالولي. استهضمت امي اشوف انها وبكيت، يما تفرج هيك قالت لي ومشت، سدت الباب وطلعت ما ادري وين. ثاني خالي مشت له وحشمه وقالت له ابن اختك والينا، قالها عد عينك افه ولك ياهو الولا، انا خاله شنها عمه يهد وراه، الليلة هالطقه يكون اكسر قفاه، من هد خاله ردال الحق من هد خالي. قمت ما ميز الابيض ولد عم ولا اريد بعد خوته، ولد عم عاين عاين خايب مزلم بالعباس عاين بالزلم ماكو، ولد عم ولد عم صديق اللي فزع لوحا علي. هاي للصحبه زين وللعمام الزين. علم فنون العلم وقل له يا ابني بلا عمامك بلا عمامك بلا عمامك، ولك ما يهابونك زلم وسيفك ما تنفع طبرته، ابو مسلم كون ما شلته بعزم، واللي يرفع كفه يطق روحه. واللي يرفع جفه يطق روح. يلا شباب.